كالبقرة لوحده والغزالة والنعامة والقرش والجمل والخروف وحاجات تانية كتير. سحس الفود ريفيور المشهور. طبعا سؤال الناس كلها هو ازاي الراجل ده محافظ على جسمه، ازاي الراجل ده فورمه وفي نفس الوقت بياكل الكميات دي كلها. مش بس كده، ده دخل بطوله واخد 9 ميداليات فيها، كارت الاحتراف وترابيزات بلياردو وبينج. طب ازاي عمل كده؟ طبعا كلنا عارفين ان معظم الانفلونسرز او حياه البلوجرز هي 5% من اللي انت بتشوفه قدام الكاميرا. يعني الراجل ده ممكن يوري لك ان هو بياكل اكل فظيع، بس هو ممكن يكون ما بيعملش كده غير يوم واحد في الاسبوع، هو ده اللي انت بتشوفه قدام الكاميرا. في الحقيقه راجل زي ده بيعمل عجز في السعرات الاسبوع كله، ويجي في يوم واحد ياكل اللي انتوا بتشوفوه ده. وهي دي فكره حسبه السعرات اللي احنا بنتكلم عليها طول الوقت، ان انت تبقى حاسب سعراتك وعارف انت بتدخل ايه جسمك وايه ما بتدخلوش. لما عملت سيرش عن سحس اكتشفت ان هو فعلا مخصص يوم السبت هو يوم الاكل المفتوح بالمنظر اللي بتشوفه في الفيديوز ده، وباقي الايام بيبقى ماشي على دايت عادي جدا. بس ازاي سحس اخذ البطوله واخد 9 ميداليات وكارت الاحتراف؟ بص، سحس مبدئيا من وجهه نظري هو بياخد هرمونات، بالاضافه ان هو كان ماشي على دايت لمده شهر ما بياكلش اي حاجه ولا حتى يوم السبت اللي بياخده فري ده، زائد ان هو كان معاه مدرب، زائد التمرين والتغذيه الصح، فادى ان هو فعلا ممكن يبقى شكل جسمه نشف بالمنظر ده. وبكده يكون خلاص الفيديو. ما تنساش تعمل لي فولو، ما تنساش تاخد برومو كود بتاع كحف 15 من ايفيت عشان تاخد خصومات على السبلمنتس. لو عايز تتمرن معايا اونلاين ابعت لي دايركت مسج.